ما شاء الله الجمعيات الخيرية بتتوافد على صعبر من المجاعة اللي موجودة في فوتا هيجرفيلد. ما شاء الله سيارات صالح للعمل الخيري، 2 سيارة كبير. استدامة جمعية حفظ النعمة الأهلية، ما شاء الله 5 سيارات. ده لسه غير اللي جاي في الطريق. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا صالح بن لادن ومحمد بن لادن الاثنين. ما شاء الله. كل السيارات دي مليانة أكل وشرب بسبب صالح بن لادن ومحمد بن لادن. الرواتب اللي تأخر على الناس الله أعلم، يمكن يجونا من الدول العربية معاناة تانية. والله تضحك. حسبنا الله ونعم الوكيل في صالح ومحمد بن لادن الاثنين.